السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة عالم المنوعات ترحب بالجميع بكل متتبعين ومتتبعات هذه القناة. اليوم أخواتي غنشارك معكم هذا العصير اللي هو طبيعة الحال عصير كيتكون من جوج ليمونات، بمعنى عندنا حامضة يعني جوج حامضات. غادي ناخدو جوج حامضات، غادي ناخدو وحده، غادي نقسموها هكذاك بالقشور ديالها، غنزولوا لها فقط العظومه ديالها، والحامضه المتبقيه غادي نحيدوا لها القشره ديالتها كامله ونحيدوا لها حتى ديك البيوضيه اللي كتشوفوا في القشره تحت القشره، وغادي نقطعوها كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. حامضه وحده خليتها بالقشور ديالها، والحامضه الثانيه قطعتها، حيدت ليها القشره وحيدت ليها ديك البيوض ديال اللي تحت القشره الصفراء كيف ما كتشوفوا. غادي نحتاجوا طبيعه الحال واحد الكاس ديال الماء يكون بارد بيان كلاصي. هادو هما العناصر اللي غنحتاجو في هاد العصير المنعش. وطبيعه الحال السكر كيبقى حسب الذوق وحسب الاختيار ديالكم. كناخذوا هاد المكونات، يعني الحامض اللي قطعنا اطراف كنوضعوه في مولينيكس، وكنزيدوا عليه هاد الكاس ديال الماء بارد، وكنطحنوا الكل. نتلاقاو بعد ما نطحن. بعد ما طحنت العصير ديالنا غادي نحاول نصفيه. وهاد البقايا اللي شاط لينا غادي نعاود نرجع نفس العمليه غادي نقوم بها. غادي نديرو في مولينيكس وغادي نكب له واحد الكاس ديال الماء ونعاود نعصرو المره الثانيه. هاد العمليه كنقوموا بها 3 ديال المرات كيف ما كتشوفوا. كيبقى لي غير العصير ديال الحامض. المرحله الثانيه ديال العصير غادي طبيعه الحال غادي نصفيو. بقات لينا المرحله الثالثه اللي غادي نعصرو فيها هاد البقايا هادو. والمرحله الثالثه والمرحله الاخيره كيف ما قلت لكم عصير اقتصادي ما كيطلبش مقادير كثيره. كناخذوا واحد الاناء كنكونوا ديجا واضعين فيه ماء بارد وكنسكبوه فوق منه هذا العصير هذا اللي عصرت. طبيعه الحال غادي نديروا السكر على حسب الذوق ديالكم نتوما. وها عصير ديالنا جاهز في دقائق. طبيعة الحال الى عجبتكم الوصفه ما تنسوناش من اللايك الاشتراك ومن البارطاج، وما تنساوش ديروا سنيده في العصير.